سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. كل لحظة حضراتكم بخير. حبيت بس أنوه على الأساتذة اللي طلبوا الرابط بتاع الجروب الخاص بنا على الفيسبوك. أنا كنت تقريبا عامله من مدة كده، وطبعا معروف إن المجال ده يعني كلما تجد من يكون مهتم بيه. وخصوصا إن الجروب اسمها تعليم المقامات الصوتية. أغلبية الجروبات اللي على المليونية زي ما بيقولوا عليها الألوفات، تبقى مثلا بيسموها نفحات قرآنية، يعني محبي السنة أو معلومات عامة. بس عشان زي أقولك إحنا بنستهدف فئة معينة، فطبعا لازم نعاني. حتى في القناة بنعاني. تمام، فاحنا عايزين نبلغ الرسالة ونخلي الناس كلها تقرأ بصوت حلو وتتعلم ازاي تحسن صوتها في القرآن الكريم. هسيب لكم الرابط في الوصف بتاع الفيديو، تقدروا تنورونا. في طبعا ده تفاصيل الدورة لو حد حابب. في بقى جروبات برضو، يعني الفيديو بتاع امبارح ده كان في أحد الأحباب نزله على الجروب. وانا الحاجه بقى اللي انا عايز افاجئكم بيها، ان احنا ان شاء الله لو جمعنا كده جروب حلو على الفيسبوك، هنعمل لايف فيديو. بحيث مثلا ايه، لو انا مثلا فضيت ولا حاجه على في السهره كده، ممكن نعمل لايف. نطلع لايف وندخل معانا كده احد الاحباب اللي عايز يتعلم، اللي عايز نصايح، اللي عايز يتدرب، اللي عايز محاكاه. هيبقى كده في نموذج، هديكم نموذج من اللي انا بعمله في الدوره فور فري ان شاء الله يعني. عشان وطبعا لا تنسوا القناة برضو فيها ماتيريال حلوة، والموقع برضو تمام. وأي استفسار تحت أمر حضراتكم، وأعتذر على الإطالة، وسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته.